اهلا وسهلا فيكم حبايب القلب، اهلا وسهلا فيكم، ورجعت لكم بفيديو جديد. وفيديو اليوم احلى من فيديو امبارحه. صاحبنا الغالي عبد الرزاق عبود، انا بحب اقول له عبود، نزل اغنية اسمها ما مليت اثنين. okay انا الغنية سمعتها، يعني ما قاومت هالزلمه، انا كثير بحبه ما بايدي. سمعت الاغنية والصراحة حارجع اعطي ردة فعل ثانية معكم. انا قلت حصور فيديو، حصور فيديو، وانتظروا باغنيتي ب5/1. اذا متحمسين للاغنية وصلوا هذا الفيديو. ولكني بهندس بتراكي بنص الطيارة تارك الناس، حاببني مستقبل من صغري لنفسه علم ولادي. توسو تفقعوا ابو زر الاشتراك و10,000 like ويلا نبلش. okay حبايب القلب، وهلا حنبلش في الاغنية. عبود انا كثير بحبه وبحب صوته، وهو ملك الهندسة الصوتية وملك الكورسات وملك تسجيل الفيديوهات والمونتاج من تركيا لمصر. سجل اغنية لك يسعد دينك. خلينا نبلش، بسم الله. موقع music بود. okay سوريا أسوأ جواز سفر، راحت ايام سوريا. جواز في العالم، اولى عالميا بتصدير اللاجئين الى جميع دول العالم، 6.8 مليون. سوريا صنفت على انها من الدول الثلاث الاولى الاكثر هشاشة في العالم. جانا الليل وقضينا ليالي بلا نوم، وانا قاعد بسأل حالي بكره وين رح كون. فوت بنقاش مع عقلي انا، بحكي عن حالي كيف كبر هالراس، والطيبة اللي فينا صارت حطام. كان درس بس مين اللي فات، الدنيا تعلم حب والحب ما الأغنية لحالها بتحمسك، بتحمسك تقوم تفجر الدنيا. قاتل نفسي مين كان سبب كل الخراب، كل اللي كان مو قلت وعود عشرة تندار. امان يسعد دينك. خبط فيني ما فيكو جنس الامان، نطلع من هون نحكي اللي فينا تراك مل. شايل جوازي وتارك اصحابي حوصل لو عصا هاللقطة. مع اني حكيت بس بوري ما يسفر الا بالبل، بس لكني حامل تاشيرة وصارف لابني الحل. ولكني بهندس بتراكي، بهندس تراكي بنص الطيارة تارك كل الناس. يسعد دينك يا زلمة، يسعد ربك على الدنيا. والحل والحل ماله عم يصير، كل خطوة تصرف باليورو، والناس اللي حولك تصفن بحلمك صدق كل شي بتقوله. يسعد دينك على الغنية. كم مرة نزلنا لتحت، كل درس بيجي علينا بيأسى أكتر. هلا شو صحيت على ناس كانت عيونها كلها حسد، أولهم يحكي علي الثاني رح نام معه، وأنا كنت السوا وحكيت عن برما تحكي عني كفو. أصحابي، قال أنا طلعت كذاب. ما فيش حدا يقول عنك كذاب، بس اللي منه. قال أنا بهمني فراق، شوفك رحالك الحلم. الحلم يسعد دينك. قارني حالك بالويت، هاد أقرب صاحب إلي سمعني حتى عالطاولة خفيت. وبتذكر أقرب الناس سرق تعبي بليالي كوش الدولارات، جمعت الليرة بالليرة. يا دايما المقطع، دايما المقطع. عبود عبود يسعد دين دينك يا زلمة. شو هذا؟ لك شو هذا؟ شو هذا؟ يا ملك الكورسات، يا ملك الهندسة الصوتية. أصفق لك وتستحق مشطين رصاص تحت دينك يا عبود. okay حبايب القلب، الأغنية تفوز بكل معنى الكلمة. تقييم، تسجيل، أداء، إخراج، مونتاج، تصوير، كله 10 من 10. يسعد دينك يا عبود، إن شاء الله تشوف هالفيديو. okay حبايب القلب، ولهون بنكون خلصنا الفيديو. شباب أنا فيديو ال1000 مشترك ما حبيت أعملكم إياه فيديو عادي، حبيت أعملكم إياه فيديو أغنية. راح أسجلها في قريب. راح يطلع شغل لوزاوي على قولة محمد كريم، لوزاوي. وصلوا لنا هذا الفيديو 10,000 like، ومن هون 15 اليوم 10,000 مشترك بس، مو هيك شيء بسرعة. كم شخص هيك بس، كم شخص حطهم براسي بدي اعمل لهم هيك وهيك هيك هيك بس، مو اكثر. سعد دينكم متابعيني، سعد ربكم 1116 شخص. هذا الكلام تفوز يفوز تفوز. okay حبايب القلب وال army كل، وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنسوا تسلموا على اهلكم. تشاو. احكي عن حالي كيف كبر هالراس، والطيبة اللي فينا صارت حطام. كان درس بس مين اللي فات؟ الدنيا تعلم حب والحب ماله فينا، والشغل داخل قلبي اللي احترق، قاتل نفسي مين كان سبب كل الخراب، كل اللي كان مو قلت وعود عشرة تندال، كل اللي حولي.